أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت السلام يا سلام الحق، ليس السلام إلا هو. اللهم أنت الرزاق يا رزاق الحق، ليس الرزاق إلا هو. اللهم أنت الشافي يا شافي الحق، ليس الشافي إلا هو. اللهم أنت المافي يا مافي الحق، ليس المافي إلا هو. اللهم أنت الباقي يا باقي الحق، ليس الباقي إلا هو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله، قليلا ما تذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله، قليلا ما تذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله، قليلا ما تذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون، وتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه، إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة، ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله، وكان الله غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة، ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله، وكان الله غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا كتاب من محمد رسول الله رب العالمين إلى من يطرق الدار من العمار والزوار لا طارق يطرق بخير. أما بعد، فإن لنا ولكم في الحق ساعة، فإن كنت عاشقا مولحا أو فارغا فهذا كتاب ينطق علينا وعليكم بالحق، إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون ورسلنا يكتبون ما تمكرون. اتركوا صاحب كتابي هذا وانطلقوا إلى عبدة الأصنام وإلى من يزعم أن مع الله إلها آخر. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. حميم لا ينصرون. حميم عين سين قاف. تفرق أعداء الله وبلغت حجة الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد يا سلام، الله الصمد يا سلام،
لم يلد ولم يولد يا سلام ولم يكن له كفوا أحد يا سلام. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد إلهي بحرمة يا جبرائيل. الله الصمد إلهي بحرمة يا عزرائيل. لم يلد ولم يولد إلهي بحرمة يا إسرافيل. ولم يكن له كفوا أحد إلهي بحرمة يا دردائيل مهرائيل. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأمهاته وتباعه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.